السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام بالحباب ديالي وبخوتي وبصحاباتي، كدايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشاهدوا هذا la vidéo، فيديو جديد على القناة ونهار جديد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، والله يشافي كل مريض يا ربي يا ربي امين. والله العظيم اخواتاتي، والله الا غبرت عليكم غير بسبب المرض. كل نهار كنقول غنحط فيديو غنحط، والمرض قتلني والله. الله يشافينا ويشافيكم يا رب ويشافي امه محمد. الصراحة هاد قول 15 يوم ولا هاد الشهر اغلبية الله يستر كانوا مراض، جاهم هاد الحلاقة وهاد الريح تاع البرد. الصراحة واحد الفيروس كيدور ليه هو خطير، كيتنقل دغيا. ايوا نطلبوا الله يا ربي بالشفاء ويجعلها مغفرة للذنوب يا ربي. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم غير هاد الكرعين. انا déjà دايرة الكرعين في القناة، وهنايا يعني غنديروا معكم غير بسرعة كما شفتوا الكرعين ديال البكري. درت العطريه كاملة، الزعفران الحر ضروري باش كيبنن، درت شوية المروزيه، وهنايا كما شفتوا درت الربيع والقزبر هكاك مقطعين، ومع هو داك عواد ديال القرفه، ودرت الحمص. صافي تندير كلشي في خطره واحدة. وكما شفتوا في الاول البصله والثومه حتى هي درتهم في ال hachoir طحنتهم صافي، وكندير عليهم المطيب وتنسد عليهم. بالنسبة لهنا هاد الكاسرونه انا درت فيها الزبيب، لان راجلي ما تيبغيش ياكل الزبيب يعني في المرقه ولا في الطاجين ولا في مع الكرعين ما تياكلش ليا الزبيب، فانا عزيز عليا الزبيب درتهم غير ليا بوحدي. وها هي الغديوه ديالي الصراحة ديال هاد البرد، كتجي بنينه والمريقه هكاك خاطره. ومع هاد الخبز الصراحة اللي جابو راجلي كان في العروبية وجاب لي الخبز من العروبية، هذا عجناه عدوستي مسكينه وصيفطاتو لينا. ضروري يعني كتعرفوا الخبز ديال العروبية ضروري يمشي شي واحد العروبية ضروري يجي معاه الخبز واللبان والبيض والزبده البلدية، والله يخلف عليهم. هذاك هو غدانا. ومن بعد هنايا كما شفتوني انا خارجه مع ولدي، يعني من بعد ما تغدينا غتجي عندي صاحبتي خديجة من هنا كنقدم ليها واحد التحية. جات عندي هنا ومشينا لواحد الافتتاح ديال السبا، سميتو زمن الاندلس اللي كاين في علوان الناس ديال سطات هنايا، وبغيت نشاركو معكم. يعني ماشي كما قلت لكم اخواتاتي هذا راه ماشي اشهار، وانما يعني عجبتني هاد السبا اللي حلفت حاجة جديدة وقلت نشارك مع اخواتاتي. الصراحة كتستاهل انني نشارك معكم اي حاجة زوينة، كنبغي نوريها لكم يعني كما انا شفتها وعجبتني كنبغي حتى انا نشاركها معكم. هاد السبا راه جات في علوان، يعني حدا كنظن انها هنري روسو هاد l'école en face معاها، المهم راه قريبه للنيابه، قريبه للنيابه. المهم الصراحة زوينة، فبقاو معايا ان شاء الله للاخير باش تعرفوا عليها مزيان. المهم كما قلت لكم تقريبا هذا نقولوا centre كامل فيه الاسم ديالو زمان الاندلس. ما نتوما غندخلكم، هذا هو الباب ديالو، وهذه راه باينة يعني باش انكم تعرفوا عليه. غادي نخلي لكم هنايا يعني الثمن الدخول ليه والنمره الهاتف اللي باغي يشد شي rendez-vous. المهم باش نقول لكم دخلنا لقينا النقش قدامنا، دي جي، واحد البيفي لي زوين. انا كنعطيكم صور وغادي نخلي لكم حتى فيديو هكاك تتفرجوا فيه، لانه فيه la salle ديال ال sport، كذلك فيه صالون ديال التجميل والحلاقه، وفي يعني la salle الدوشات ديالو طبيعة الحال. صورتهم ولكن ملي جيت دابا كندير المونتاج ما لقيتهمش. وعاد باش الحمام يعني داكشي رائع رائع جدا. فبقاو معايا، نتمنى ان هاد la vidéo نال الاعجاب ديالكم، غتشوفوا كلشي زعما الصراحة، لا من روبينيات لا من كراسة، كلشي qualité. بالنسبة للروبينيات ولا الطاسه ديال الحمام ولا يعني راه بالنحاس، الكراسة كذلك من احسن العود. وحتى بالنسبة الماء باش كنعومو، يعني الماء باش غتعومو هكا يعني مفيلتري، يعني ماشي ما عادي ولا يعني في دايرة يعني filtré. وهذا هو البوفيه اللي كانوا حاطين، صراحة زوين، كلشي عجبني. غادي نخليكم كما قلت لكم بلا ما نكثر الهضرة بزاف ونضركم في راسكم، نخليكم تتبعوا هاد la vidéo وشوفوني بعيني وعيناتكم، ونتمنى هاد la vidéo نال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش اخواتاتي من les likes، الله يخليكم ليا يا ربي. والصراحة انا صورت لكم، وهنايا بغيت نهضر انا كتشوفوا هاد ال matériel او هاد الطاسات وهادشي اللي كاع اللي كيتستعمل ديال النحاس رائع جدا. انا عجبني هادشي التقليدي المغربي التقليدي. هنايا هاد البلاكار خاص بالحويجات ديالكم، دايرت هاد السليلات اللي كاتبه فيهم نيت سميت سبا زمن الاندلس، تما كل بلاكار بالساروت، يعني ديروا حوايجكم وتسدوا عليهم بالساروت. هادوك راه بينوارات، يعني اللي ما جابش معاه peignoir كياخذ peignoir، وهكاك حتى الصنداله دايرها، يعني الصنداله ديال البلاستيك اللي بغى يدخل بها، اللي ما جاب صندالته كيدخل. وهذه اللي عجبتني بزاف، يعني شي واحد واخا زايدة في الثمن، المهم كتعومي جيتي تيو بنتك ولا تيو ماماك ولا تيو اختك، صراحة تدخلوا هنايا زوينة فنه بزاف رائع. وما نقولش لكم واحد الريحة واعرة كتشموها ملي كتدخلوا لهاد السبا، ريحه رائعة زوينة بزاف. المهم التبريمات كنت صورتهم لكم، هي اللي مصايباهم بايديها. كاينه ديال الشوكولا، كاينه ديال العكر الفاسي، ديال الزعفران. يعني واخا نقول لكم انا الصراحة خصكم تمشيو تشوفوا، لان انا ما نقدرش نشرح لكم اكثر. وكاين هاد ال salle ديال ال sport كما كتشوفوا، بالنسبة للثمن ديال ليه 250 درهم. الصراحة يعني salle كبيرة ماشي صغيره. وكاين هاد ال chambre او هاد ال salle اللي خاصة بالمساج، واللي مكلفة بها وحده، يعني كلهم هادو اللي خدامين هنا في هاد السبا كلهم عندهم دبلومات، يعني ماشي شي وحدين اللي غير جاو باغيين يديروا هاد الخدمه، يعني الصراحة كلهم diplômés، كلهم عندهم l'expérience، زعما تبارك الله عليهم. بالنسبة كنصور لكم يعني الزيوت باش كدير المساج، كذلك يعني ال matériel باش كتخدم المساج، يعني داكشي زوين. وكما قلت لكم السيدة اللي فاتحة هاد السبا يعني راه ما جاتش وفتحات وهكاك، يعني راه بعد ما خدات عده شواهد صراحة دوزت يعني قرات على هاد الشيء، يعني ماشي. وهنا كما كتشوفوا هادو هما الدبلومات اللي حصلت عليهم. مهم انا عجبني هنا بزاف، عجبني السبا، نتمنى حتى نتوما ينال الاعجاب ديالكم وتجيو تزوروه. الاسم ديالو كما قلت لكم هو زمن الاندلس. كان هذا هو الفيديو ديال هاد النهار، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم كما العادة. ما تنسونيش من les likes ومن شي commentaire يكون زوين بحالكم اخواتاتي. الله يحفظكم ليا الى فيديو قادم. كنعتذر ثاني على الصوت لانني شوية باقا مريضه، الله يشافينا يا ربي كاملين. مع السلامه.